وحنا نقولوا لك كنواب، كجزائريين، كشعب، كشباب، عيينا منك، روح تروح. ثانيا قطعني السيد الوزير، الشعاع الجمركي وعدتني به في 27 فبراير 2024 في مناقشة تسوية ميزانية 2021. احنا عندنا واحد المثل في الغرب يقول لك كي تجبد السيف عيب وكي ما تضربش عيبين. وعدتنا، كون قد الوعد تاعك، قد مسؤوليتك تاع الدولة، تاع الجمهورية، تاع الشعب الجزائري. يا لي الكعبة الرب يحميها، يا لي الكعبة الرب يحميها. اللي ما قادرش يحمي كرسيه ويعمر كرسيه ما يمثل لا الدولة لا الشعب، ربي يسهل عليه. ثانيا نتنقل لوزير الصناعة ونقول لك يا ودي انت قلت لنا عييت من الملف تاع السيارات، وحنا نقولوا لك كنواب، كجزائريين، كشعب، كشباب، عيينا منك، روح تروح. وزير الصحة، المشاكل اللي راه عندك في الجزائر، كل واحد راه يموت بالإفراط الطبي أو تهاون أو سوء المعاملة، ذنوب عليك. والله ما عندك سبيطار في الجزائر يشرف الدولة الجزائرية، كاع les hôpitaux تاعك مدقدقين، وقاعد في بيروك عمرك ما خرجت للمستشفى وعاينت، ولا المستشفى الجامعي في تلمسان كارثة. وقلت لك عده مرات، وكي يقول المستشفى الجامعي كارثة في تلمسان نقول عاود مستشفى شعبان حمدون بمغنيه، ومن هذا المنبر نحيي السكان مغنيه. لهذا نقول للسيد وزير الصحة برحمة الوالدين تربح وتروح علينا.